السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل سنة وانتم طيبين. هنعمل النهارده الديك الرومي مع بعض، اول يوم رمضان. كل سنة وانتم طيبين. هنحط البصل وهنحط الكرفس، هنحط الفلفل الاحمر عشان نعمل خلطة شديدة قوي، وهنحط الثوم. هيضربهم كويس، وبعد كده نضيف التوابل بتاعتنا الجميلة اللي هي فيها البابريكا، فيها الفلفل الاسود، فيها الكمون، فيها ايه تاني جوز الطيب، سنة زعفران بسيطة. هنضيف العسل الابيض، وهنضيف الخل العادي. على فكره انا ضفت خل تفاح بس في الاخر، معلش حقكم عليا. وشويه ميه ورد، وخل بلسمك، ودبس رمان، وصويا صوص. في حاجات اتضافت بعدين حقكم عليا. وبعد كده هنحط سنه مستردة وسنه كاتشب. احنا بنعمل خلطه اللي هي تخلي الديك يدي طعم، وفي نفس الوقت يدي لون حلو. انا مش هحمره، انا هعمله على حاجه اسمها الكانون، ودي حاجه جديده عايزاكم بقى يعني عشان ما نتزنقش، لان طبعا بقت تكلفه عاليه جدا ان انا اعمله بره. فقلت هنوفر ازاي، ده مش معقول هدفع 600 جنيه تسويه يعني. فهقول لكم هنوفر ازاي، وهوريكم احنا وهو على القانون باذن الله. احنا حاطين على فكره معلقه ملح ومعلقه سكر عشان الخلطه بتاعتنا تبقى زي ما بيقولوا كده ما فيهاش حموضه. خلاص هنقطع طماطمية في الاخر ده عشان بس ندي منظر، وهنحط شويه زيت زيتون. اوكي، دي كرتون زيت الزيتون اللي هنزلها لكم في المشتريات، بس طلع جميل، ريحته حلوه وممتاز كده. احنا هنفتح بقى بين الجلد، ماشي، عشان نعمل عشان نحط الخلطه. احنا ضربنا الخلطه طبعا في الكبه، انا موريها لكم وانا بحطها في الكبه. على فكره انا ما بحبش الفيديوهات اللي هي بنحط الكلام بعد البتاع، بس يلا احنا مع بعض. طبعا لازم نقطعه كده عشان الصدر يتفتح معانا. مادام زدتي عن 4 كيلو او 5 كيلو لاي طيور، لازم تفتحي الصدر عشان الصدر من عندك من جوه يبقى جوسي ويبقى ناعم. احنا هنا بنحارب، المفروض السكينه ديت انها للتقطيع والحاجات ديت بتاع الجزار يعني، بس احنا بنحارب معلش. الصحة بقى خلاص، معلش، فوق 50 يا جدعان. ايه رأيكم فيا؟ ما حدش يقول حاجة. كده احنا هنعمل مع الديك دوت. انا بقول لكم بس يعني واحنا بنقطع هنعمل ورق عنب، وهنعمل سلطة خضراء، وطبعا الشوربة ده اكيد ماشي، بس هنعمل شوربة مشروم و... وايه تاني، وهنعمل بقى خشاف. بصوا، تابعوا الفيديو للاخر هتلاقوا حاجات هتشدكوا جامد. بس حكايه الكانون دي هتريحكوا قوي وهتبسطكوا قوي وهتوفروا فيها قوي قوي، وهتشوفوا اللون هيبقى حلو ازاي. ولو سمحتوا اشتركوا في القناه واعملوا لايك وكومنت حلو منكم يشجعنا، ويا رب يا القناه نكبر مع بعض ان شاء الله. بصوا بقى احنا كده بنحط التتبيله، هندعك بيها وهنحط في كل الفتحات اللي احنا فتحناها ديت، لان مادام زي ما قلنا زاد عننا عن 5 كيلو، لازم نفتح الديك عشان اللحم من جوه يبقى جوسي ويبقى حلو. احنا دلوقتي هنقطع الراس ديت وهنخليها لوحدها هي والرقبه، لان بيدوا منظر مش جميل. بس انا قلت هتبلها برضو واحطها في كيس ليوم تاني. اوكي، الراس هديها للبوبي ملناش دعوه، بس الرقبه هخليها. اوكي، في طبعا زبده لازم نحط على الاقل 200 جرام او 150، ندعك بيها الديك من جوه، هتدينا طراوه حلوه قوي وطعم حلو قوي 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 للحم بتاعه. ماشي، والزبده بتاعتكم حطوا عليها معلقه روزماري جاف، حتى لو ما عندكوش طازه، ودعكوا بيها الديك من جوه ومن بره، بس اتوصي بتحت الجلد. ليه؟ عشان يتشرب ويبقى حلو، وهتدي معاكي طعم حلو قوي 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 قوي. هيغير من طعم الديك خالص، هتحسي ان انت اكنك بتاكلي لحم ناعم.
احنا هنا حطيناه في كيس اللي هو حراري الكبير، وحطينا معاه خضار سوتيه. بص، هي دي خطوة مع الكانون اللي انا هعمله عليه، طلعت مش صح يعني. ده لو جوه الفرن كان هيبقى حاجة تانية، بس كان هيحتاج برضو يتعرى عشان ياخد وش. انما بصوا ده الكانون بقى، ايه رأيكم؟ بصي هو اتعمل كده سريعا، يعني انا عملته سريعا. بس صدقوني هو خد عليه 2.5 ساعة. المفروض الديك حسب وزنه، ومع ذلك هو استوى في وقت سريع جدا. احنا هنا بقى هنعمل خشاف. احنا من الناس اللي بتحط مثلا التمر بالعدد، يعني 3 أو 5 أو 1 أو 3 أو 5 أو 7. خلاص، فاحنا بنحب كل واحد 3 تمرات، وبنحط مشمش برضو كل واحد 1 أو 2 أو 3 زي ما انتوا عايزين، بس انا بقول 1 كفاية عشان نعرف نفطر. وبنحط طبعا قراصية، بنحط مكسرات لو عايزين، بنحط جوز هند على الوش، بنحط زبيب. يعني بصوا، اعملوا مكسرات او اعملوا كوباية خشاف بمزاجكم انتوا، شوفوا ايه دماغكم واعملوها. والله لو شوية بلح ومعاهم شوية جوز هند هتلاقوا طعمهم زي السكر، بس اعملوها من قلبكم. انا عارفة ان انتوا قلبكم جميل. مرمر بقى عمالة تقطع وتتفرج عليه، مرمر بقى بتقطع وبتعمل بمزاج. انا بحب اقول اللي بيعمل حاجه بمزاج. والله العظيم كانت كوبايه خشاف، عايزه اقول لكم والله كانت زي العسل. انا بحب ولادي كده وهم رايقين. بص كده بقى جه امر عصر السرعه. هنرمي كله في قلب الشاشه، ونحط الاول نشطفه طبعا عشان التراب، وبعد كده هنحط ميه دافيه. ده عشان معمول بدري. عايزه تحطي ميه ساقعه حطي. حطينا عين جمل بقى وشاورلي على عينيها، حطينا عين مرمر وحطينا لوز وبندق بس بالعدد يعني، مش عشان حاجه. وحطينا زبيب بس عشان حقيقي والله العظيم الحاجات دي لما بتبقى بالعدد بتبقى حلوه صدقوني. هنشوف بقى ايه دلوقتي. هنشوف احلى كوبايه خشاف من انسه مرمر. وشفتوا جوز الهند من فوق، يا لهوي على جماله يا ناس. هنا بقى بنعمل خلطه المحشي. شفتوا نطينا ازاي من هنا لهنا؟ تعرفوا بس ان احنا اعجوبه. حطينا طماطم وحطينا مش عارف ايه. هنا بقى بنعمل شوربه المشروم بالكريمه. انا بحط فيها بصل وجزر ومشروم بس. وبعد كده بعمل كريمه خفيفه، اللي هو معلقه كريمه لباني مع لبن وكده. بعد كده بقى نكمل خلطه المحشي العميقه. بعد ما انا بعملهاش كلها نايف نايف ولا كلها مستوي، انا بس بعمل كده بصله ومعاها الطماطم. اول ما تتسبك بنزلها على الحاجات النيه دي، وبحب اعصر عليها ليمون، وببشر طبعا جزره كده عشان تدي المحشي طعم. مش جزره، ربع جزره. ودي الخضره بتاعتنا الجميله، شفتوا بقى طازه وورور ازاي. هغني اصبر. ودي اليوز بتاعنا. طبعا احنا جايبين رز نضيف عشان كده ما بنغسلوش، او انا ما بحبوش عشان ما يبقاش طري قوي. اوكي. ورق العنب الجميل دوت البطرمانات اللي انا وريتها لكم في المشتريات اللي احنا جبناها. اوكي. بس اتضح اني انا قلت لكم ان انا جايبه بطرمانين، بس البطرمان دوت التاني احلى منه، لان التاني انا جربته، ده اول مره اجربه. احنا بقى عملنا فرشه ايه؟ عملنا فرشه عواد الخضره اللي كانت فاضله، بس انا بحب احط بطاطس كده لاني بحب اكلها معاها، وبصلايه. اوكي. في الارضيه يعني، لاني انا مش هعمل كتير انتوا عارفين. الفطار يا جماعه مش بكتره يعني. انا هعمل دلوقتي صف او صفين محشي، مش هعمل اكتر من كده. وصدقوني عايزه اقول لكم ان في مثلا 5 6 صوابع فضلوا منهم، ما اعرفش ليه. زي ما قلت لكم بقى البطرمان دوت انا لا ما عجبنيش. البطرمان ده تحس ان هو ورقه شويه طري. بصوا الديك شكله جميل ازاي. ده يا جماعه الكانون.
عايزين تعرفوا بقى نعمل ايه في القانون، اكتبوا لي وقولوا لي وانا هقول لكم نعمله ازاي. ايه رايكم في شكل الطبق، وايه رايكم في شكل سفرتنا، ايه رايكم في الخشاف الجميل، وايه رايكم في السلطات الحلوه. شفتوا الشوربه حلوه ازاي؟ وده صوص حراق عشان ناكل بيه الديك. اوكي، والسلطه الخضراء اهي، وعملنا سلطه الزبادي عشان طبعا ورق العنب بيحب سلطه الزبادي. كل سنه وانتم طيبين ودايما متجمعين.